بس خلا اشكر الاخوان الاعزاء في ديوان علي الكندري في منطقة جابر الاحمد. تشرفت الحقيقة بدعوة منهم، وتشرفت ايضا بتكريم بالنسبة لي كبير صراحة. التكريم هذا ترى لكل الاخوان العاملين في برنامج الديربي، عشان اكون واضح معاكم وصريح. انا مثلتكم وامون عليكم، ما ادري اذا الفيديو جاهز مع الاخوان، يعني هو فيديو قصير بسيط بس كان التكريم حتى يعني خلينا نقول اكلت عنه؟ والله ما لحقت على العشاء، لكن هي مجرد دعوه، يعني حتى يمكن الدعوة والديوان بسيط بحيث ان الكل يعني جاي sport وجاي على قولتهم ملابس رياضية. ما ادري جاهز الفيديو يا اخوان ولا مو جاهز؟ قاعد اتكلم عن الفيديو يا نصر، بعد حط الفيديو يعني. قاعد اتكلم من الله بعد. شلون علي الكندري ابو محمد ما جاهز ولا مو جاهز يا اخوان؟ جاهز، قاعد اتكلم عنه. شكرا لاخوي علي الكندري والاخوان في ديوان علي الكندري. طبعا اللي موجود في الفيديو هذا الاخ علي الكندري ابو محمد، وايضا هناك اخوي فهد دابس. عزيز وين الهدية عزيز؟ هذا اللي بالكيس. ما دشداشه ثانية؟ لا مو دشداشه، والاخ طبعا فهد دحل، واللي قاعد يصور ايضا اخونا زميلنا الاعلامي بندر ندى. فكل الشكر لهم، الشكر للاخوان في ديوان علي الكندري، وشكرا لاخوي لبرنامج الديربي، يعني المجهود اللي قاعد تبذلونه في برنامج الديربي يعني شوف اليوم الجمهور برا يقدر برنامج الديربي ويقدر ما يقدمونه او تقدمونه انتم من تحليل ومن عمل كبير الحقيقة. فهذا الاخوان يعني نوع من التقدير لبرنامج الديربي. فشكرا مرة اخرى لاخوي علي.